السلام عليكم حبوباتي، ان شاء الله هاد la vidéo تجي تلقاكم كامل كيما راكم بخير. ما راكم تشوفوا حبوباتي، خليتكم مع مقاطع صغيرة كانوا سبقوا في الفيديو اللي فاتوا ووريتهم لكم، يعني في ولاية جيجل، الاماكن اللي رحنا لها، وش شفنا، حوايج عجبونا ما عجبوناش، يعني السلبيات والايجابيات وريتهم لكم هنايا حبوباتي. اخر فيديو كنت شاركته معكم، شاركت معكم شاطئ الجزيرة اللي عجبني بزاف. خليتكم مع هاد المقاطع باش نقول لكم باللي بعد ما رحنا للدار بدلنا حوايجنا ودوشنا وكامل، عاودنا خرجنا باش نشارك معكم اماكن واحد اخرين نكتشفوهم مع بعض. وهاد الاماكن حبوباتي وين كنا كارين ما كانتش بعيدة بزاف علينا. هاد البلاصة هذه اللي اسمها كوتشو فالي، normalement هذا هو الاسم ديالها، ان شاء الله ما نكونش غلطت فيه. هاد الاماكن هادية هي وبومارشي بزاف شابين عجبونا، يعني اماكن هايلة. كوتشو فالي هادية جاية بلاصة فيها بزاف المحلات، فيها تاع الحوايج، صبابط، صيكان، يعني الحاجة اللي تقدري تحوسي عليها تلقايها، يعني ملابس الاطفال، كل عفسه. يعني راح هاد la vidéo هذا يعبر على واش فيها، كل حاجة تحوسوا عليها راح تلقاوها فيها. هي جاية هكا مكان شغل حانوت قدام حانوت، حانوت قدام حانوت، جاية كيما القواص ديالنا ولا كيما سحتو هذا، يعني حانوت قدام حانوت، تشوفي فيه كل حاجة تقدري تشريها ولا تعجبك. كاين même حوانت تاع décoration راكم تشوفوا قدام عينيك. تشوفوها وحدكم بلا ما نهضر لكم عليها. يعني كاين عفايس وين خليتهم لكم بالاسعار تاعهم باش اللي عنده زعما فضول باش يعرف ولا يشوف. هذه هي. بعد ما كملنا حبوباتي قلت لكم باللي الماكلة في جيجل ما كان صافي، شرينا واش كتب ربي، لحقنا للدار، طيبنا الحاجات اللي قدرنا عليهم، تعشينا، كملنا. بعد ما تعشينا رفدنا الدنيا كامل كيما قلت لكم نحبوا نخلو الدنيا نقية، كملنا كامل، عاودنا بدلنا حوايجنا وخرجنا باش نكتشفوا معاكم مكان اخر. قعدوا معايا. المكان هذا هو بومارشي اللي كنت اكدت لكم عليه في اول الفيديو، قلت لكم هذا المكان هذا راح نجي نشاركه معكم باش تشوفوه. جا الوقت اللي نشاركو معاكم حبوباتي. هذه بومارشي قالوا لنا باللي ماشي بعيدة على وين كنا كاريين، mais finalement كي بدينا نمشوا ولحقنا البلاصة قريبه شوية ليها لقيناها مازالها بعيدة. عيطنا للسيد باش يجي يدينا ليها وجا السيد كتر خيره باش يوصلنا ليها. كما راكم تشوفوا هنا حبوباتي هاد الغاشي كامل. هاد المكان هذا عبارة عن مكان يقعد في الساحة ديالو، كاين وين يديروا أغاني شعبية، كاين وين يجيبوا يعني عازفين ولا مغنيين، كاين اغاني شعبية، اغاني جزائرية، يعني ça dépend كل خطره شكون يجيبو يغني في هذا المكان هدايا ويتجمعوا عليه الناس. اما هذه بومارشي دوك تشوفوا كيفاش جاية، هنايا في الطريق اللي كنا قريب نلحقوا ليها كنا نتصوروا يعني باش نوري لكم. هنايا كان هذاك السيد لحقنا ليها خلانا وجيت باش نشاركها معكم. شوفوا كيفاش دايرة في الليل. راح نحط لكم هنايا تاني الصورة ديالها مع الصباح كي وريتها لكم كيفاش، وفي الليل كيفاش. هذه هي المكان اللي قلت لكم عليه، دوك تشوفوه مع الصباح. هذا هو هاي ليك وريته لكم وقلت لكم راح نجي ليه في الليل ونشوفوه. شو راكم تشوفوا هنايا؟ كاين غير حاجات خفاف، mais في الليل فيه سهرات، فيه قعدات. شوفوا كيفاش يولي معمر بالناس، الله يبارك. تولي السهرة فيه رائعه، يعني شغل كيما الاماكن تاعنا هنايا اللي في الجزائر، يعني كيتاني ولا هما برك عندهم هاد المكان هذا في الليل، اللي عنده حاجة يبيعها ولا اللي عنده حاجة يزين بيها ولا يبيع يعني ذكريات تاع جيجل ولا هكايا عفايس يخدمهم باش يخليهم ذكرى، ولا يجوا يبيعوهم هنايا. وثاني هامليك قلت لكم يجيبوا العازفين هذوك كيما مغنيين ولا عازفين ولا كل واحد كيفاش، كاين يجيبوا مهرجين. هذا المكان هذا بزاف شباب، بزاف شباب في الليل، surtout في الليل من كثرة شباب بزاف. جينا له deux fois، يعني جينا هاد الخطرة وزدنا غد من داك تاني، خطفنا روحنا وزدنا جينا ليه باش قعدنا شفنا فيه بزاف حاجات عجبونا، يعني من الاخر كامل فيه اجواء بزاف بزاف شابه. الفيديو راهو يعبر على نفسه حبوباتي، راكم تشوفوه هنايا كانوا دايرين المهرج لهاد الدراري الصغار. كاين بلاصة واحدة اخرى تاني دوك نوريها لكم يديروا فيها الموسيقى وينوضوا les jeunes تما كامل، يعني يديروا الاجواء هذيك يشطحوا كامل، وكاين اللي يتفرجوا عليهم من فوق. كاين وين حتى دايرين شغل خيمات يسهروا فيهم الناس تخلصوا بالدراهم، وكاين وين اللي يحب يقعد يتفرج برك وراهو قاعد. وهذوك البلايص اللي قلت لكم عليهم خيمات وكامل يقعدوا فيهم الناس يخلصوا بدراهم ويجيبوا لهم الاتايات المكسرات وكامل. كانت هذه هي الاجواء اللي قلت لكم عليها. هذا هو la vidéo تاع نهار اليوم. وريت لكم كما قلت لكم Côte Chevalier وبومارشي، هذه الاماكن اللي جاية في ولاية جيجل. نتمنى هذا la vidéo يكون عجبكم حبوباتي ونال الاعجاب ديالكم. ما تنسايش ولا اول مرة تشوفي la vidéo ديالي ما عليك غير t'abonner، تفعلي الجرس باش يلحقك جديد. وانتي يا حبوبتي ما تنسينيش بال commentaire شباب اللي كيما نتيا. نتلاقاو في فيديو الجاية، سلام.